وش يا دوك؟ عسلامة. نسقسيك. نعم. اذا ضاقت بك الدنيا واش دير؟ اذا ضاقت بك الدنيا شكيفي شوف بلاصة ما فيهاش الضيق، ريح tranquille. كاين بلاصة فيها الضيق بزاف بزاف بزاف، ما تقعدش تم. بلاصة اللي فيها شوية اللي تساع، شوية امل، شوية اقعد. علاه تريح؟ على بالك اني نحير، والله اني نحير. انا في بلادنا هذه عندنا اكسجين ولا ثاني اكسيد القنطه اللي تلاقى به يقول لك حاجة ما تتبدل، ça va pas. قتلتوا لنا l'espoir صح، والله قتلتوا لنا l'espoir. على بالنا بلي صعيبه، على بالنا بلي صعيبه، بصح صنع شوية امل، صنع شوية امل لروحك يا سيدي. شوف بلاصة ما على باليش حاجة تقدر لها شيطه شوية شوية تقدر تنفع، انفع صاحبي. واش نموتوا كاع 60 سنة حاجة ما تتبدل، حاجة ما تتبدل، تتبدل ماشي كما تتبدلش بزاف بزاف بزاف، بصح بدل حاجة ولا ما على باليش صنع ولا اخر. على بالنا بلي رانا حابين نعيشو كيما حنا كيما العوالم الاخرى. على بالنا par exemple la Chine راهي تستنى sixième génération، ماريكان راهي تستنى المكوك الفضائي واللي من المريخ، حنا رانا نستناو في ست عادل. ما عليش نسلكوها بعد عاد ثلاثة أربعة بعد نروحوا للمريخ، نروح لا والله احنا اللي نخدموا شوية شوية، رجعوا لنا l'espoir اخر والله العظيم. السلام عليكم. صح.